خامس مرة بنسجل هذا الفيديو. بلش. هدول الشباب قطع لحمة، تستعملهم بالمنسف، تستعملهم بالمقلوبة، تستعملهم مع الفاصوليا الخضراء، ايش ما بدك بزبط. تاخذ قطع لحمة تحطهم بالمية بتغليهم، هاي الزنخة بتمسكها بتكبها برا الشباك. بس بترجع اللحمات طبعا، ما تكب اللحمات انت. تحط شوية ملح، شوية فلفل، بعدين بتحط شوية تومة، شوية بصل منشف، نقطة جنجبيل، شوية قرفة، وسبع بهارات، وورق غار. هذا كلياته بتحطه مع هذول اللحمة وترجع عليها المية. بتنفع اللحمة هاي لكتير طبخات شرقية. شرقية طبعا بالنسبة إلنا، مش بالنسبة للشرقية شرقية. تحط المية، تغرقها، بعدين بتدخلها بطنجرة الضغط. طبعا الله يرحم أيام أهالينا اللي كانوا يحطوها هاي 7 ساعات على الطنجرة على الواطي. هون بتحطها 25 دقيقة، ما بتلحق ولا بتكون خالصة كلياتها. شوف كيف بتدوب بإيدك إذا بتطلع هاي اللحمة، ما تطلعهاش بإيدك. شوف قديش بتشهي اللحمة، تاكلها زي ما هي. صحتين يا شباب.